وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم. ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم. وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء. وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء. إنهم لكاذبون. إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. أثقالهم. وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. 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 ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
وجعلناها آية للعالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.